أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إله السماوات والأرض إلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا لا إله غيرك، لك الحمد ولك الشكر على نعمائك. اللهم صل على محمد وآله وثبتني على محبتهم وولايتهم، واجعلني معهم في الدنيا والآخرة. اللهم بحق محمد نبيك، وبحق علي وليك، وبحق فاطمة بنت نبيك، وبحق الحسن والحسين، أسألك أن تعطيني ما أرجو وتقضي حاجتي، إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، فأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اكشف كربتي وفك همي ونفس غمي، بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها، بسم الله وبالله. اللهم رب الأرض ورب السماء، ارزقني راحة في النوم وأمانا في الصباح، واجعلني في حرزك المصون وفي كنفك المكنون، واحفظني بحفظك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على ما أنعم، والشكر لله على ما ألهم. اللهم اجعل صيامي مقبولا وذنبي مغفورا وعملي مشكورا، واجعلني من أتقاك وأقرب عبادك إليك. رب اغفر لي ذنبي وتب علي، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلني من التائبين المنيبين، ولا تجعلني من الغافلين، وثبتني على طاعتك. اجعل آخر كلامي لا إله إلا الله ومحمد رسول الله. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا، وابعد عني الرزق الحرام والمشبوه، واجعلني ممن توكل عليك فكفيته واستعان بك فأعنته، واسترزقك فرزقته، يا أرحم الراحمين. اللهم إله السماوات والأرض إلهنا وإله كل شيء، إلها واحدا لا إله غيرك، لك الحمد ولك الشكر على نعمائك. اللهم صل على محمد وآله وثبتني على محبتهم وولايتهم،
واجعلني معهم في الدنيا والآخرة. اللهم بحق محمد نبيك وبحق علي وليك وبحق فاطمة بنت نبيك وبحق الحسن والحسين أسألك أن تعطيني ما أرجو وتقضي حاجتي إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث فأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اكشف كربتي وفك همي ونفس غمي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها بسم الله وبالله. اللهم رب الأرض ورب السماء ارزقني راحة في النوم وأمانا في الصباح واجعلني في حرزك المصون وفي كنفك المكنون واحفظني بحفظك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على ما أنعم والشكر لله على ما ألهم. اللهم اجعل صيامي مقبولا وذنبي مغفورا وعملي مشكورا واجعلني من أتقاك وأقرب عبادك إليك. رب اغفر لي ذنبي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلني من التائبين المنيبين ولا تجعلني من الغافلين وثبتني على طاعتك. اجعل آخر كلامي لا إله إلا الله ومحمد رسول الله. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا وابعد عني الرزق الحرام والمشبوه واجعلني ممن توكل عليك فكفيته واستعان بك فأعنته واسترزقك فرزقته يا أرحم الراحمين. اللهم إله السماوات والأرض إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا لا إله غيرك لك الحمد ولك الشكر على نعمائك. اللهم صل على محمد وآله وثبتني على محبتهم وولايتهم واجعلني معهم في الدنيا والآخرة. اللهم بحق محمد نبيك وبحق علي وليك وبحق فاطمة بنت نبيك وبحق الحسن والحسين أسألك أن تعطيني ما أرجو وتقضي حاجتي إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث
فأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اكشف كربتي وفك همي ونفس غمي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها بسم الله وبالله. اللهم رب الأرض ورب السماء ارزقني راحة في النوم وأمانا في الصباح واجعلني في حرزك المصون وفي كنفك المكنون واحفظني بحفظك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على ما أنعم والشكر لله على ما ألهم. اللهم اجعل صيامي مقبولا وذنبي مغفورا وعملي مشكورا واجعلني من أتقاك وأقرب عبادك إليك. رب اغفر لي ذنبي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلني من التائبين المنيبين ولا تجعلني من الغافلين وثبتني على طاعتك. اجعل آخر كلامي لا إله إلا الله ومحمد رسول الله. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا وابعد عني الرزق الحرام والمشبوه واجعلني ممن توكل عليك فكفيته واستعان بك فأعنته واسترزقك فرزقته يا أرحم الراحمين. اللهم إله السماوات والأرض إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا لا إله غيرك لك الحمد ولك الشكر على نعمائك. اللهم صل على محمد وآله وثبتني على محبتهم وولايتهم واجعلني معهم في الدنيا والآخرة. اللهم بحق محمد نبيك وبحق علي وليك وبحق فاطمة بنت نبيك وبحق الحسن والحسين أسألك أن تعطيني ما أرجو وتقضي حاجتي إنك على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث فأصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اكشف كربتي وفك همي ونفس غمي بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها بسم الله وبالله. اللهم رب الأرض ورب السماء ارزقني راحة في النوم وأمانا في الصباح واجعلني في حرزك المصون
وفي كنفك المكنون واحفظني بحفظك يا أرحم الراحمين. الحمد لله على ما أنعم والشكر لله على ما ألهم. اللهم اجعل صيامي مقبولا وذنبي مغفورا وعملي مشكورا واجعلني من أتقاك وأقرب عبادك إليك. رب اغفر لي ذنبي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلني من التائبين المنيبين ولا تجعلني من الغافلين. وثبتني على طاعتك. اجعل آخر كلامي لا إله إلا الله ومحمد رسول الله. اللهم ارزقني رزقا حلالا طيبا وابعد عني الرزق الحرام والمشبوه واجعلني ممن توكل عليك فكفيته واستعان بك فأعنته واسترزقك فرزقته يا أرحم الراحمين.